لو انت لسه في مرحله الشباب وابوك وامك عايشين، اعتقد ان الفيديو ده ليه. في الفتره الاخيره بقينا نشوف تصرفات كتير من بعض الشباب محتاجه وقفه ومراجعه، خصوصا في طريقه التعامل مع الاب والام. كتير من الشباب بيقضوا وقت طويل على الموبايل او مع اصحابهم، لكن لما الاب والام يطلبوا منهم حاجه بيتعاملوا بعصبيه وعدم اهتمام، وده شيء خطير لان الانسان مهما كبر او نجح عمره ما هيلاقي حد يخاف عليه قد ابوه وامه. الكلام ده لكل شاب وبنت، انهم يقدروا قيمه الاب والام قبل فوات الاوان. افتكر ان والدك ووالدتك ضحوا بوقت وراحه وجهد كبير عشان يوفروا لك حياه افضل ومستقبل احسن. ممكن احيانا تختلف معاهم في الراي، لكن الاختلاف عمره ما كان سبب لقله الادب او رفع الصوت او التجاهل. الاحترام والتقدير من اهم الصفات اللي لازم يتحلى بيها الانسان. كمان لازم الشباب يختاروا اصحابهم كويس، لان بعض التصرفات السلبيه بنشوفها دلوقتي نتيجه اصحاب بيشجعوا على التمرد وعدم الاحترام. الانسان الناجح هو اللي يسمع النصيحه ويستفيد من خبره الاكبر منه، مش اللي يرفض كل كلام اللي حواليه لمجرد ان عايز يعمل اللي في دماغه. عشان كده الاب والام نعمه كبيره، وجودهم في حياه الانسان لازم يستغلها. البر والتقدير والاحسان، اللي يحترم ابوه وامه ويقدر تعبهم هيكسب رضاهم ومحبتهم، وهيعيش حياه فيها بركه واحترام من الناس، لان كما تدين تدان، واللي بيزرع خير هيحصد خير. وده كلام كل الناس قالوا لي، لكن نصيحتي ليك ما اعتقدش ان حد هيقولها لي. انا كنت زيك كده، بزعق وبعلي صوتي وبشوح بايدي وبتاخر بالليل، بس ما كانش بيعدي يوم انام فيه وابويا نايم في الاوضه جنبي زعلان مني، رغم اني ممكن اتاسف له ويزعق تاني، لاني بتاسف كتير ومفيش نتيجه. بس الحمد لله لحقت اتغير، وابويا وامي ماتوا وهم راضيين عني. عشان كده ربنا ما حرمنيش من اهلي، وهم اكتر ناس واقفين معايا دلوقتي، رغم ان في امثله شباب حواليا في نفس الموضوع، بس للاسف في اللي ما لحقش يتغير ودلوقتي بيلف حوالين نفسه في الدنيا، بيجيب اولها من اخرها. فالحق نفسك وتغير، لان دول اكتر اتنين لازم تتغير عشان ده، لو انت مش هتتغير عشان نفسك. وبس كده يا صديقي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.